علوم. كانديدا ستافيلوكوك كناية للبكتيريا التي تتسبب ب80% من الإصابات بالالتهابات المميتة التي يتعرض لها المرضى في المستشفى، إصابة تظهر بعد دخولهم ب48 ساعة. يجب توفر 3 عوامل على الأقل لإعلان المرض: عنصر التهاب، وطريقة الانتقال، وشخص متقبل. وفي معظم الحالات فإن انتقال العدوى يحصل عن طريق الأيدي، لكن البكتيريا تنتقل عبر الأحذية ومسكات الأبواب ومساحات العمل وفي الهواء. هناك عدة عصيات تتسبب بالإصابة، خاصة ستافيلوكوك كونها تلتصق على سطح الجلد، ويمكن أن تصبح مقاومة جدا لأسباب مختلفة، إما بسبب ضعف حالة المريض أو لشيوع استخدام المضادات الحيوية في المستشفيات، ما يتسبب بمقاومة البكتيريا. أكثر من 100,000 حالة وفاة بسبب الإصابة في الولايات المتحدة، وثلثها في الاتحاد الأوروبي. بعض المؤسسات الصحية في الاتحاد الأوروبي كهذا المستشفى جنوب غرب فرنسا اتخذت تدابير صارمة لمواجهة هذه المشكلة. وحسب الدراسات فإن ثلث حالات الوفيات يمكن تفاديها، مشددة على تدابير النظافة كوضع القفازات والقناع وتطهير المعدات وتنظيف كافة المساحات. هنا مادة التعقيم بلوتو باتت جزءا من الحياة اليومية، مادة زرقاء تصبح شفافة مع أن تقضي على البكتيريا، فعالة بنسبة 99% حسب القواعد الأوروبية. مادة مصنعة في فيلمور سور تارن على مشارف مدينة تولوز جنوب فرنسا، وساهم في ذلك البروفيسور برنار بوييه عميد سابق لكلية الكيمياء في مدينة ليون. سيلفير المؤسسة التي تسوق المادة حصلت على إذن التسويق عالميا، وهي وقعت عقدا مع منظمة حلف شمال الأطلسي. هدفنا الأماكن الطبية وشبه الطبية، العيادات والمستشفيات وبيوت الراحة ومأوى العجزة وحضانات الأطفال ومراكز إعادة التأهيل وسيارات الإسعاف وسيارات الإطفاء. لكن اليوم الخوف المسيطر حول التدابير الصحية، خاصة مع ما شهدناه العام الماضي مع أشعاعنا والليستيريا ومرض جنون البقر المستحضر، يهم كافة القطاعات حول العالم. هذه الحضانة تستقبل عشرات الأطفال يومياً. اختارت مادة التعقيم الجديدة، والفكرة هي خفض احتمال انتشار حالات الالتهاب والرشح بين الأطفال. نحن نعقم الطاولات بعد كل نشاط، ونعقم الطاولات بشكل أساسي، والألعاب كون الأطفال يحملونها إلى أفواههم، ما يشكل طريقة انتقال العدوى عبر الفم. وسنرى إن كانت المادة ستجتاح المنازل أيضاً.